المهاجم الهجام، مرعب المدافعين، هداف الهدافين، اللي مهمته الوحيدة تسجيل الأهداف وقيادة الهجوم. ولكن زيه زي كل حاجة في الدنيا مفيش حاجة بتفضل على حالها، وزي ما كل خطط ومراكز الكرة اتغيرت وحتى الرقم 10 اختفى أو تحور وتغير، زي ما شفنا في فيديو أين اختفى الرقم 10 الكلاسيكي، مركز المهاجم أو رقم 9 الكلاسيكي كمان اتغير وتحول من آلة لتسجيل الأهداف فقط لصاحب أدوار مركبة مهمة في كل مراحل اللعب. ده حتى في بعض الأحيان مش بيكون مطلوب منه تسجيل الأهداف من الأساس. طبعا الكلام دي مش ليك انت. فإيه هي مراحل التسعينات؟ عصر مارادونا في نهايته، أسطورة كرة القدم ومركز الرقم 10، والعالم كله في انتظار ظهور النجم الجديد. بس النجوم ما ظهرتش في نفس المركز. نجوم التسعينات كانوا مهجمين، روس حربة وسفاحين أهداف، الأرجنتيني الشامل جابرييل عمر باتستوتا، والجوجا بانيتو البرازيلية ريفالدو ورونالدو، وماكينة الأهداف الإنجليزية ألان شيرر. بس هل ده معناه إن قبل كده ما كانش فيه مهاجمين؟ لا طبعا يا معلم، كان في اساطير ونجوم كتير في مركز راس الحربة. باولو روسي اللي كان بيجيب اهداف من اقل فرصة، والطاحونة الهولندية الخارقة ماركو فان باستن، وايان راش وجاري لينكر، وطبعا الاسطورة جيد مولر. بس رغم تسجيلهم للاهداف الا انهم كانوا في عصر الرقم 10، واللي كان يعتبر واخد الاضواء منهم، زي ما شفنا في فيديو راح فين زمن الرقم 10 ده يا حسين. المهم جت التسعينات، وزي ما قلنا ظهرت ماكينات الأهداف، وأصبح كل فريق بيدور على اللاعب الهداف، بالأخص مع انتشار خطط ال4-3-3 وال4-4-2 اللي بيقل فيهم دور مركز الرقم 10. وسطوع نجم الظاهرة رونالدو دي ليما اللي كان بيعتبر راس حربة بمهارات لاعب رقم 10، وده حالة خاصة ما بين المهاجمين كلهم، عشان كده عملنا عنه حلقة لوحده. مهاجمين التسعينات تميزوا برؤيتهم الثاقبة للمرمى، وتحكمهم في الكورة، وتحركاتهم داخل المنطقة، وتمركزهم. ومع نهاية التسعينات ظهرت إضافة جديدة في الهجوم. أبرز الثنائيات كانت من صناعة السير أليكس فيركسون مع اليونايتد، والشراكة بين دوايت يورك وأندي كول، واللي كانوا من ضمن الجيل اللي فاز بالثلاثية، واللي سجلوا مع بعض 129 هدف بين 98 و2002 اللي هي الفترة اللي لعبوها مع بعض، وحققوا 6 بطولات منهم الثلاثية الموسم اللي سجلوا فيه 53 هدف مع بعض. أو غريمو أرسن فينجر مع أرسنال، وثنائية هنري وبيركام، واللي كانوا من ضمن جيل الانفنسبلز اللي فازوا بالدوري الإنجليزي بدون هزيمة. وطبعا الثنائية في المنتخب الإنجليزي نفسه ونادي ليفربول بين روبي فاولر ومايكل أوين، أو أوين برضو وهيسكي. بعد كده جيل من الثنائيات برزت في خطة ال4-4-2 اللي كانت الترند في كرة القدم وقتها، واختفت مع الوقت. يمكن آخر الثنائيات الشهيرة كانت سواريز وكافاني مع الأراجواي، بس استمرار الثنائي الأرجواني في شراكتهم في هجوم المنتخب كان ليها عوامل تانية. زي ما قلنا الثنائيات سابقا كان المهاجمين بيكملوا بعض، واحد سريع وبيخترق، وواحد قوي وضخم، أو واحد فنان وواحد هداف. بس في حالة الأراجواي الاتنين كانوا بيعملوا كل حاجة، والاتنين كانوا بيصنعوا لبعض وبيتبادلوا في الأدوار سواء الهجومية أو الدفاعية، غير توافقهم التام مع بعض. عشان كده حرفيا كانوا شايلين الهجوم بطولهم، رغم انهم ما حققوش انجازات مع الاراجواي غير كوبا امريكا في 2011 بقيادة فورلان في الهجوم طبعا، بس كانوا قوة هجومية ضاربة كل الفرق بتعمل لها ألف حساب. وحاليا يعتبر انتر ميلان تحت قيادة سيميوني انزاجي، واللي وصل بيهم لنهائي دوري الابطال، هو الفريق الكبير الوحيد اللي بيستخدم ثنائي هجومي في تشكيلته الاساسية وبخطة 3-5-2، ثنائية بتجمع بين لوتارو مارتينيز ولوكاكو او مارتينيز وجيكو. خطة انزاجي جه ولقاها واستمر عليها، وزي ما انت شايف في تباين كبير بين شكل لوتارو كمهاجم وبين لوكاكو او ديجيكو. بداية الألفية الجديدة شهدت رجوع التكتيكات الدفاعية، ويحسب الفضل طبعا للسبيشال وان جوزيه مورينيو اللي صنع التاريخ مع بورتو ومع تشيلسي، وكان دايما بيعتمد على مهاجم وحيد في خطته اللي عرفت إعلاميا ببارك ذا باص أو إركن الأتوبيس. بس يمكن لو كان الشكل الخططي في أرض الملعب مختلف ما كانش هيظهر أهمية دور المهاجم الوحيد. الخطة اللي حولها مورينيو من 4-4-2 الإنجليزية التقليدية ل 4-5-1
استحواذ صانع الألعاب في ثلاثي خط الوسط على الكرة وإطلاق هجمات مرتدة من ناحية الأجنحة، والمهاجم الوحيد يضرب الضربة الأخيرة. ودروجبا كان المهاجم اللي استخدمه مورينيو في قيادة هجومه. مورينيو مع تشيلسي تعاقد مع دروجبا من مارسيليا ب 24 مليون، وتحول الفيل الإيفواري لمهاجم متكامل كان معناه انه استحق كل فلس من ثمنه. مورينيو أزال المهاجم الإضافي وأضافه لنصف الملعب في الدور اللي اتعرف بعد كده بمركز ميكاليلي، لتألق رود ميكاليلي مع تشيلسي في المكان ده طبعا. واللعب بمهاجم واحد كان معناه ان المهاجم ده لازم يكون متكامل، قوي وسريع وقادر على التحكم والجري بالكورة والتمرير والمراوغة والتسديد من مسافات قريبة وبعيدة، واكيد القدرة على تسجيل الرأسيات. وكل ده كان موجود في دروجبا. واسلوب اللعب بمهاجم واحد لقيادة الهجوم ما كانش حكر على تشيلسي في ألمانيا، وفي نفس الوقت كلوزا كان هو وجه الهجوم في بايرن ميونخ والمانشافت الألماني. هداف كأس العالم كان بيتميز بقدرة رهيبة على إحراز الرأسيات وتسجيل الأهداف من أي فرصة، وغيرهم طبعا كتير من النوع ده من المهاجمين: رود فان نيستلروي، زلاتان ابراهيموفيتش، صامويل ايتو، ادريانو، فرناندو توريس، ودييجو ميليتو، وغيرهم كتير قبلهم وبعدهم. وبشكل ما اصبح هو ده شكل المهاجم الكلاسيكي، المهاجم الحملة اللي بياخد الكورة وما بيشوفش غير المرمى قدامه. مستواه بيقاس بعدد الاهداف مش بعدد التمريرات او الدفاع او غيرهم من الامور الاحدث الدخيلة على مركز المهاجم في الكورة. واصبحت القوة والقدرات الجسدية من اهم مميزات المهاجم اللي بحثت عنها اغلب الفرق، في حين ان المهاجم الصياد القصير تم تهميشه مؤقتا. وفي خلال 4 سنين تقريبا بروفايل اللاعبين اللي على شكل اندي كول تحول من بطل اوروبا لمهاجم عفى عليه الزمن. مورينيو رجع واستخدم نفس الطريقة مع انتر ميلان ودييجو ميليتو اللي كان بيقدم موسم خارق تهديفيا قاد فريقه للفوز بالثلاثية مسجلا 30 هدف، منهم هدفين في نهائي دوري الابطال امام بايرن ميونخ. وايتو اللي انضم لانتر ميلان وفاز معاهم بالثلاثية بعد فوزه بالثلاثية مع برشلونة الموسم اللي قبله. مورينيو وظفه كمهاجم تاني او بمعنى اصح مهاجم ايمن، واحيانا كتير جناح وكمان جناح دفاعي في الحالة الدفاعية، كل ده من اجل توفير الدعم لميليتو. وحتى مع ريال مدريد مورينيو ما كانش مقتنع ببنزيما زي ما شفنا في فيديو بنزيما، وبعد ما اعتمد على هيجوايين واستعار إديبايور دفع برونالدو كرأس حربة، المركز اللي ما كانش عاجب الدون وقتها، وخرج بتصريح انه مش مرتاح في المركز ده بس هو هينفذ تعليمات المدرب حتى لو مش عاجباه، مثال للاعب المحترف طبعا. زيدان بعد كده وظف رونالدو بشكل مختلف كجناح ايسر، بيتبادل المراكز في المنطقة مع بنزيما راس الحربة داخل الملعب، او الاتنين بيكونوا داخل المنطقة في شكل جديد متحور من 4-4-2. ومع انتقال رونالدو من مدريد وتقدمه في العمر تحول البرتغالي لرأس حربة صريح، موظفا كل إمكانياته وقدراته الاستثنائية في التسجيل. في 2008 تقريبا بدأ مدربين 2 في استخدام طرق مختلفة في الهجوم، بيب جوارديولا مع برشلونة ويورجن كلوب مع دورتموند. الاعتماد على المهاجم الوهمي والكرة الشاملة والضغط العالي والهجوم بكل الطرق والضرب بالأجنحة. جوارديولا اعتمد على خطة 4-3-3، حرية في التحركات وتبادل المراكز، رغم ان اول موسمين كان معاه ايتو وبعدها زلاتان، الا ان مركز الفريق طبعا كان ليونيل ميسي اللي تحول من جناح ايمن لمهاجم وهمي ومهاجم تاني في حالة وجود إبرة، مع الاعتماد على تحركات الأجنحة أو المهاجمين التانيين أو الأظهرة في ظهر الدفاع، هنري وإيتو وبيدرو وفيا وألفيس وأبيدال وأدريانو. في حين إن كلوب رغم اعتماده على نفس الخطة إلا إنه اعتمد على مهاجم رئيسي هو روبرت ليفاندوفسكي، مع حرية تبادل المراكز في الهجوم بين المهاجمين. والاتنين المدربين استخدموا الأجنحة كمهاجمين بيخترقوا للداخل وبيسجلوا الأهداف، وهم بقاش اسمهم أجنحة، بقى كلهم مهاجمين وخلاص. حتى يوب هاينكس عمل كده مع روبن في البايرن وخلاه جناح عكسي او جناح مقلوب، وكلوب بعد كده في ليفربول. بس حديثنا عن تطور الاجنحه هنتكلم عنه في حلقه لوحده، وازاي اصبح الجناح جناح هداف. المهم، فكر المدرسه الحديثه في كره القدم زي ما قلنا بتطوير بيب وكلوب وغيرهم اضاف اعباء اضافيه على المهاجمين دفاعيا وهجوميا. اصبح مطلوب منهم الضغط العالي والدفاع او الصناعه للاجنحه، سواء بشكل مباشر زي ادوار فيرمينيو مع صلاح وماني او بشكل
غير مباشر، زي ادوار بنزيما لتفضية المساحة لرونالدو اللي كان جناح ايسر وقتها. الفترة دي شهدت ادوار مركبة جدا للمهاجمين، واللي قدر يقوم بالادوار دي كان له مكانة خاصة عند المدربين، زي بنزيما وليفا واوليفر جيرو وهاري كين. من الاخر المهاجم ما بقاش معزول عن باقي الفرقة، بقى بيشارك في الهجوم وفي الدفاع، ومش دايما معدله التهديفي اهم حاجة. جيرو مثلا ما عملش ولا تسديدة في كامل بطولة كاس العالم 2018 اللي فاز بيها مع الديوك الفرنسية، رغم انه شارك في اغلب دقائق البطولة، ومع ذلك كان من اهم العناصر في المنتخب. وبرضه جيرو في صمت وبهدوء هو هداف المنتخب الفرنسي ب 53 هدف في 122 مباراة، فالراجل واضح ان ما عندوش مشكلة في التسجيل. وبنزيما اللي عاش سنين طويلة في ظل كريستيانو رونالدو ورغم غضب الجماهير منه، الا ان كل المدربين كانوا بيثنوا على ادواره التكتيكية. طبعا بنزيما لما اصبح قائد للهجوم اكل الاخضر واليابس، وكمان كان بيساعد الجيل الجديد في هجوم مدريد وعلى رأسهم فينيسيوس، زي ما اتكلمنا في فيديو كيف فاز بنزيما بالكرة الذهبية. وهاري كين اللي بيعتبر حالة خاصة، لانه رغم انه هداف انجلترا التاريخي ب 55 هدف في 82 مباراة، وهداف توتنهام التاريخي ب 280 هدف، وواحد من 3 لاعبين فقط سجلوا اكتر من 200 هدف في الدوري الانجليزي رفقة واين روني والان شيرر، الا ان كين من اكثر المهاجمين مساعدة في بناء اللعب وصناعته، وكمان صناعة الاهداف بشكل مباشر، وتحول مع الوقت من فينيشر للاعب حر في المناطق الهجومية لفرقته. او اجويرو اللي اضطر يتطور عشان يواكب العصر الحديث في كرة القدم، وخاصة تعليمات مدربه جوارديولا. ده حتى احيانا بيب كان بيفضل خيسوس على اجويرو لمجرد انه بيلتزم تكتيكيا بالادوار اللي بيكلفوا بيها. كل اللاعبين دي على سبيل المثال للحصر، طبعا في لاعبين غيرهم اكيد، وفي اللي غلب نزعة التسجيل عنده على باقي النزعات، زي لويس سواريز مهاجم برشلونة وليفربول السابق، وطبعا ايرلينج هالاند الفايكنج النرويجي اللي محتاج حلقة لوحده نتكلم عن اللي عمله في اول موسم ليه مع السيتي، واللي حطم فيه كل ارقام التهديف في موسم واحد في الدوري الانجليزي. وطبعا برضه في مهاجمين مش عارفين يتأقلموا مع تطور كرة القدم، صباح الخير يا حاج لوكاكو. بس الواضح ان حاليا التنوع هو سمة العصر في كرة القدم، وزي ما في مدربين كلاسيكيين ومهاجمين ولاعبين اسطوريين وضعوا بصمتهم في كرة القدم، اغلب الفرق حاليا على الاقل الكبيره بتبحث عن اللاعبين اللي يقدروا يعملوا وظائف متعدده، حارس مرمى بس بيلعب برجله، مدافع بيعرف يبدا الهجمه ويخرج بالكوره وهي حبذا لو يرسل كور طويله بالمقاس، ولاعب وسط يعرف يدافع ويهاجم ويسجل اهداف، ويا ريت لو يجيب ولاد المدرب من المدرسه وهو راجع. والمهاجم ليس محميا من التغيير، هو الاخر ما يمرر ويراوغ ويضغط ويدافع، ايه المشكله يعني؟ زمن اللاعب بمهمه وحيده اختفى حاليا من كرة القدم. وطبعا بين المهاجمين الكلاسيكيين والمهاجم العصري كان في لاعب اعتبر ظاهرة في كرة القدم، وهو الظاهرة رونالدو دي ليما، واللي طبعا انت عارف ان احنا عملنا فيديو عن ليه ظاهرة اعتبر ظاهرة وازاي اثر على شكل المهاجم بعد كده. ولان مش كل المهاجمين يقدروا يكونوا الظاهرة وياخدوا الكرة من الجون للجون، فالاوقع انهم يكون ليهم دور اكبر في بناء اللعب مش بس في انهاء الهجمات. بس كل الكلام ده كان له برضه جوانب سلبية، واللي منها ندرة وصعوبة العثور على المهاجمين المبدعين. زمان لما كانت الفرق بتلعب ب2 مهاجمين وكان بيكون في 2 كمان بدل ليهم على الدكة، بالتالي عدد المهاجمين المطلوبين في فريق واحد كان كبير، فكان بيتم تدريب عدد اكبر من اللاعبين الصغيرين والناشئين على اللعب في الهجوم. بس بما ان مطلوب دلوقتي مهاجم واحد، وعادي جدا تستبدله بصانع لعب او يعني 9.5 واحيانا جناح، في حين ان الطلب على الاجنحة ولاعبي الوسط خططيا اصبح عالي جدا، فاصبح اغلب الناشئين بيتم تدريبهم في مراكز الوسط والاطراف، واصبح كفاية قوي ان في كل فريق يكون فيه مهاجم واحد او 2 عكس زمان. والسؤال حاليا ماذا بعد كل ترندات كرة القدم وتحديدا في الهجوم؟ هل هيجي ترند جديد في دور المهاجمين، ولا مع الوقت هنرجع تاني للمهاجم الكلاسيكي؟ ده اللي هنعرفه مع الايام وبس. ده اللي كان عندنا النهاردة عن تطور شكل المهاجم مع الوقت، ومع اختلاف المضاد في عالم كرة القدم وتطور التكتيكات والاشكال الخططية والمدربين اللي كان ليهم تأثير مباشر في التغييرات دي. وهرجع واقول لك المهاجمين المذكورين على سبيل المثال لا الحصر، اكيد في مهاجمين تانيين سفاحين قدام المرمى. انت كمان صديقي الرائع عرفنا مين اكتر مهاجم بتحبه سواء كلاسيكي او حالي. وشكرا ليك صديقي الرائع لو كملت الفيديو لحد هنا، وكان معكم الرائع دائما احمد الجعفري. سلام.